I now give the floor to Shaim Aboulkheir, Advocacy Officer for the Committee for Justice. فرصة لنا الحديث في ذكرى إعلان برشلونة وفي إطار خطة تجديد الشراكة الأورو متوسطية. إذا كان جورج أورويل مؤلف رواية من 1984 على قيد الحياة الآن، لكتب الجزء الثاني من روايته مستوحيا حقائق ووقائع من الحالة المصرية. فإنما يقوم به النظام المصري اليوم من ممارسات قمعية ومنهجية وظف فيها الدستور الذي تم إقراره في عام 2014 عقب تولي الرئيس السيسي الحكم، يهدف للنيل من كل أصحاب الرأي المعارض أو المخالف عنه، والقضاء على الحركة الحقوقية في المجتمع المصري مستخدما السلطة القضائية في تنفيذ ذلك. رغم أن اتفاقية الشراكة بين مصر والاتحاد الأوروبي قامت على تعزيز الحوار وتعزيز حالة حقوق الإنسان وحكم القانون وتبادل الخبرات في مجالات عديدة منها القضاء ودعم الديمقراطية، وكذلك التزام مصر بموجب المعاهدات والمواثيق الدولية الإقليمية والدولية الموقع عليها والتي تعد طبقا للدستور المصري بمثابة قوانين محلية، فقد قام الرئيس السيسي بضرب بكل هذه الاتفاقيات بعرض الحائط منذ أن تقلد الحكم في عام 2014، حيث أجرى تعديلات دستورية أعطت له الحق في تعيين رؤساء الهيئات القضائية في خلط واضح بين السلطة التنفيذية والسلطة القضائية. ليس هذا فقط، بعد شهرين من تولي الحكم استند السيسي إلى النص الدستوري الذي يتيح فرض حالة الطوارئ على نطاق جغرافي محدد ولمدة زمنية محددة، وقام بإعلان حالة الطوارئ على محافظة سيناء حيث شهدت المنطقة بعض العمليات الإرهابية. توسعت السلطات العسكرية والأمنية في استخدام السلطة المفرطة في هذا النطاق الجغرافي، ما أدى إلى تشريد آلاف المواطنين في المحافظة. ووصفت الخارجية الأمريكية الوضع في سيناء بوصف منطقة نزاع طبقا للقانون الدولي. كما استغل النظام المصري الحالي حالة الدعم الدولي بعد إعلان حربه على الإرهاب، وأعلن تطبيق حالة الطوارئ على مستوى الجمهورية متحاليا على القانون فيما يتعلق بالمدة الزمنية والنطاق الجغرافي، والمنصوص عليها 3 أشهر عبر تجديد حالة الطوارئ قبل انتهائها ب 24 ساعة لتصبح الدولة المصرية كاملة في حالة طوارئ دائمة. وهو الأمر الذي أدى إلى التوسع في استخدام القضاء الاستثنائي مثل محاكم أمن الدولة طوارئ وتشكيل محاكم خاصة بالإرهاب يتم فيها تعيين القضاء، والتي تنظر العديد من القضايا المتهم فيها سياسيين وصحفيين ومدافعون عن حقوق الإنسان، قبل مثل القضية المعروفة باسم قضية الأمل والمحبوس فيها قيادات سياسية شابة عقب ترتيبهم لاجتماع لمناقشة المشاركة في الانتخابات البرلمانية. تم توجيه لهم تهمة الانضمام لجماعة المحظورة وإضافتهم لاحقا لقوائم الإرهاب، منهم النائب البرلماني السابق زياد العليمي وحسام مؤنس اللذين ما زال رهن الاحتجاز. ورغم أن الدستور المصري الحالي نص على مواد تضمن العديد من الحقوق والحريات، إلا أن النظام المصري استخدم سيطرته على البرلمان وأصدر قوانين تعصف بهذه الحقوق، ولعل أبرز هذه القوانين قانون الكيانات الإرهابية، والذي يجعل من أي مؤسسة يتم تأسيسها في مصر حتى ولو كانت شركة خاصة، جمعية حقوقية أو جمعية تنموية، هي جمعية أو مؤسسة إرهابية في أعين السلطة إذا أرادت. كما ساهمت القوانين ذات المواد الفضفاضة تلك بالنيل من العديد من المعارضين سواء علمانيين كانوا أو إسلاميين أو حتى مسيحيين. ففي 2019 اعتقلت قوة أمنية الناشط الحقوقي المسيحي رامي كامل نتيجة لعمله على ملف حقوق الأقليات المسيحية في مصر، ووجهت له تهمة الانضمام لجماعة إرهابية وتمويلها ونشر أخبار كاذبة. ما زال أيضا إبراهيم متولي رهن الحبس بنفس التهم عقب القبض عليه في مطار القاهرة أثناء سفره للمشاركة في اجتماع مجموعة العمل المعنية بالاختفاء القسري الخاصة بمجلس حقوق الإنسان في جنيف. كذلك أدى تعديل قانون القضاء العسكري في 2014 إلى ازدياد عدد المحاكمات العسكرية بشكل غير مسبوق في تاريخ مصر الحديث. ورصدت مؤسسة Committee for Justice محاكمة 14,000 مواطن مدني أمام المحاكم العسكرية التي تفتقد إلى معايير المحاكمة العادلة كما نعلم جميعا. أيضا استهدف النظام المصري وما زال
المجتمع المدني والمدافعين عن حقوق الإنسان، حيث لا يزال أكثر من 130 مدافع عن حقوق الإنسان، بعضهم ممن حصلوا على جوائز دولية وإقليمية وأوروبية ممنوعون من السفر ومصادرة أموالهم، منهم المحامية والمدافعة عن حقوق الإنسان عزة سليمان، والتي تم تكريمها بالأمس من الحكومة الألمانية والفرنسية عن جهودها ونشاطها الحقوقي. في 2019 في سبتمبر 2019 اعتقلت الشرطة المصرية المدافع عن حقوق الإنسان محمد الباقر أثناء حضور التحقيقات في نيابة أمن الدولة مع المدافع عن حقوق الإنسان علاء عبد الفتاح، الذي تم اختطافه من قبل جهاز أمن الدولة أثناء قضاء فترة المراقبة في مركز شرطي، حيث حكم على علاء سابقا بالسجن 5 سنوات و5 سنوات مراقبة شرطية يقضي خلالها 12 ساعة يوميا داخل مركز شرطي. وما زال علاء عبد الفتاح محتجزا حتى الآن، بينما ما زال أيضا باقر محتجزا حتى الآن، وتم اتهامه أيضا بالانضمام لجماعة إرهابية، بينما تم التحقيق مع الزميل باقر حول نشاطه في إعداد تقرير المراجعة الدورية الشامل لمصر بمجلس حقوق الإنسان، ولاحقا أضيف محمد الباقر إلى قائمة الإرهاب. أيضا تم اختطاف المحامية ماهينور المصري من أمام مقر نيابة الأمن الوطني عقب حضورها مع مجموعة من المواطنين شاركوا في تظاهرات ضد الفساد في سبتمبر 2019، واختفت قسريا لعدد من الساعات ثم ظهرت مرة أخرى أمام النيابة. الحالات السابقة نموذج لعديد من الحالات التي تشير إلى أن العمل في المحاماة وحق المواطن في الحصول على الدفاع أصبح غير متاحا في مصر. وأود هنا أن أحيل حضراتكم إلى التقرير الذي قد يكون وصلكم الآن، والصادر عن منظمة كوميتي فور جاستس لعام 2020 تحت عنوان عام انتهاك الحق في الدفاع بجدارة. وانتهز هذه الفرصة أيضا إلى أن أعلن لكم أنه في يوم 29 مارس سوف تقوم المؤسسة بإطلاق منصة خاصة بالعدالة ترصد فيها حالات المحاكمات العسكرية للمواطنين المدنيين. وفي هذه المناسبة أشكر بعض البلدان الأوروبية على دعمها المادي والتقني لإطلاق هذا المشروع. ولا ننسى حالة المدافعة إسراء عبد الفتاح التي تم اختطافها من الشارع وإخفائها قسريا وتعذيبها لمدة 8 ساعات من قبل أجهزة الأمن قبل عرضها على النيابة، والتي لا تزال قيد الاحتجاز بتهمة الانضمام أيضا لجماعة إرهابية أو جماعة محظورة، بينما لم تصل التحقيقات إلى نتيجة في اتهام إسراء للأجهزة الأمنية باختطافها وتعذيبها. أما حالة الأستاذة هدى عبد المنعم فهي حالة شديدة التميز. السيدة هدى عبد المنعم تبلغ من العمر 61 عاما، اعتقلت عام 2018 واختفت قسريا لمدة تصل إلى 20 يوما تعرضت خلالها داخل أحد مقار الأمن الوطني للتعذيب النفسي والبدني، ثم تم إيداعها في أحد سجن النساء، سجن القناطر، في أحد العنابر التي تدعى الدواعي العسكرية، وهو عنبر معزول تماما عن باقي السجن ولا يسمح لها بالاختلاط مع أي من السجينات. ورغم أنها تعاني من جلطة مزمنة بالوريد العميق بالقلب وجلطة ممتدة إلى الرئة، كما أنها مريضة بارتفاع ضغط الدم وتعاني من التهاب حاد بالمفاصل وجلطة بقدمها اليمنى، ورغم أنها تم نقلها إلى المستشفى وتنقل إلى جلسات المحاكمة في سيارة إسعاف خاصة، ما زالت ترفض السلطات المصرية حتى اليوم السماح لأسرتها وذويها بالاطمئنان على حالتها الصحية أو رؤيتها. رغم مرور أكثر من عامين على احتجازها بالمخالفة للقانون، فإن محاولات إخلاء سبيلها لم تفلح. في فبراير هذا العام وجه عدد من خبراء الأمم المتحدة نداء إلى السلطات المصرية عبروا فيها عن بالغ قلقهم من إساءة استخدام قوانين مكافحة الإرهاب، وطلبوا فيها بضرورة توقف السلطات المصرية عن استخدام قوانين مكافحة الإرهاب للنيل من النشطاء الحقوقيين والسياسيين. كما أكدوا على أن الطريقة التي تلجأ لها مصر في إدراج أسماء الأفراد على قوائم الإرهاب لا تتوافق والتزامات مصر الدولية، بل تقوض الجهود الدولية الأوسع لمنع الإرهاب. وأخيرا بيان 31 دولة حول حقوق الإنسان في مصر الذي تم نشره منذ أيام. ولكل ما سبق وانطلاقا من الخطاب المشترك من البرلمان الأوروبي ومجلس الأوروبي واللجنة الاقتصادية والاجتماعية الأوروبية ولجنة المناطق حول تجديد الشراكة مع الجوار الجنوبي،
وتماشيا مع خطة عمل الاتحاد الأوروبي بشأن حقوق الإنسان والديمقراطية للفترة من 2020 ل 2024، والذي أكدت على ضرورة أن يكثف الاتحاد الأوروبي جهوده مع الشركاء من أجل تعزيز احترام حقوق الإنسان وسيادة القانون والقيم الديمقراطية. ندعوكم إلى العمل مع السلطات المصرية من أجل تجديد الالتزام بسيادة القانون وحقوق الإنسان والحقوق الأساسية والمساواة والديمقراطية والحكم الرشيد باعتبارهم حجر الأساس لمجتمعات مستقرة وعادلة ومزدهرة في إطار الشراكة مع الاتحاد الأوروبي. تعزيز استقلالية ومساءلة القضاء والنيابة باعتبارهم ضروريا لمؤسسات الدولة للالتزام بالقانون والمواطنين حتى يتمكنوا من ممارسة حقوقهم، ومكافحة انتهاك حقوق الإنسان أو الفساد أو الجريمة المنظمة. التأكيد على ضرورة احترام التنوع والتسامح واحترام حقوق الإنسان بما في ذلك الحقوق الاجتماعية وحق العمل والمساواة بين الجنسين وحقوق الطفل. الوقف الفوري لاستخدام محاكم الإرهاب وقوانين مكافحة الإرهاب ضد المعارضين والحقوقيين السلميين. تنقيح قوائم الإرهاب بما يضمن عدم إدراج أسماء المعارضين والحقوقيين السلميين فيها. الوقف الفوري لاستخدام قوانين مكافحة الإرهاب والكيانات الإرهابية ضد المعارضين والنشطاء السياسيين السلميين. الإفراج غير المشروط عن المدافعين عن حقوق الإنسان والمعارضين السلميين واتخاذ كافة الإجراءات الممكنة لمراجعة قوائم المعتقلين والإفراج الفوري عن كبار السن والنساء والأطفال ومراجعة حالات المعتقلين انفرادا من خلال لجنة مشتركة قضائية وحقوقية. أشكركم. Merci beaucoup. Je donne la parole à Malek Zadoudi, qui est membre